لاحظوا معايا البنات، هنا بعد ما كنا خلصنا الرجل الاولى، هذه راح تكون الرجل اليسرى. بالنسبه للرجل اليمنى راح نعمل بنفس الطريقه، ولكن الارقام هنا راح تختلف. الان راح نعكس الارقام. البدايه تاعي راح تكون من الحلقه الاولى حتى 7 حلقات، راح تكون نفسها باللون الاحمر. ايضا راح تعملي 6 حلقات، حلقه تنجي فيها 6 من غرزه الاكس بنفس الطريقه اللي عملناها في هذه الرجل. هنا راح ننسج بنفس هذا الجزء، راح ننسج 6 من غرزه الاكس عادي. هنا راح نسحب الخيط، ننسج غرزة الاكس. ايضا راح نعلم البداية نتاعي. اكيد في كل غرزة راح نعمل 2 من غرزة الاكس. هذه الحلقة الثانية راح ننسج في كل غرزة 2 2 حتى يصير عندي المجموع هو 12 من غرزة الاكس. اذا بنفس الطريقة على كامل الحلقة راح ننسج في كل غرزة 2 2 حتى يكون عندي 12 من غرزة الاكس. الآن راح نرتفع الحلقة الثالثة، راح ننسج فيها غرزة واحدة من غرزة الإكس. هنا بعد ما ارتفعت الحلقة الثالثة ونسجت غرزة واحدة من غرزة الإكس، الآن مرحلة الغرزة الثانية راح ننسج فيها 2 1 في نفسها 2، راح نكررها مرتين. إذا هنا في الحلقة راح ننسج 1 2 1 2، وراح يكون عندي المجموع هو 18 من غرزة الإكس. يعني هنا راح ننسج غرزة واحدة، في الغرزة الموالية راح ننسج 2 بهذا الشكل. هنا على كامل الحلقة حتى يكون عندك المجموع هو 18 من غرزة الإكس. الآن راح ننتقل للمرحلة الرابعة، راح ننسج غرزة واحدة من غرزة الإكس. هنا نسجت غرزة واحدة، أيضا ننسج ثاني غرزة بهذا الشكل. في الغرزة الموالية راح ننسج 2 في نفس الغرزة، يعني 1 في نفسها 2. يعني مرة ننسج 2 من غرزة الإكس عادي، ومرة ننسج 2 في نفس الغرزة. راح ننسج في هذه الحلقة 2 من غرزة الإكس عادي و2 في نفس الغرزة. راح يكون عندي المجموع هو 24 من غرزة الإكس على كامل الحلقة. نصعد للمرحلة الخامسة وراح ننسج عادي غرزة الإكس بدون زيادة أو نقصان، وراح نحافظ على نفس المجموع هو 24 من غرزة الإكس. نصعد الحلقة 5 وحلقة 6 وحلقة 7، راح نحافظ على نفس المجموع هو 24 من غرزة الإكس. هنا بعد ما ارتفعت ب7 حلقات، الآن الحلقة 8 راح ننسج فيها 5 من غرزة الإكس عادي. احنا نسجت 5 من غرزة الإكس عادي. الآن راح ننسج بنصف سلسلة بهذا الشكل، نسحب الخيط حتى تكون عندي غرزة واحدة. هنا حنكرر منها 6 مرات. أيضا 2 3 4 5 6 بهذا الشكل. الآن نكمل وراح ننسج باقي الغرز. هنا عندنا 7 غرزات من غرزة الإكس. رجلي بهذا الشكل. نرتفع الحلقة 9، راح ننسج في البداية 4 من غرزة الإكس عادي، راح ننسج 2 بنصف سلسلة،
نكررها 4 مرات. هنا 1 2 3 هنا 4. نكمل نسج باقي الغرز من غرزة الإكس. خمسة هنا 6 بهذا الشكل. نصعد الحلقة 10. الآن راح ننسج غرزة الإكس عادي بدون زيادة أو نقصان، وراح نحافظ على نفس المجموع هو 14 من غرزة الإكس. نرتفع الحلقة 11. في البداية راح ننسج 7 من غرزة الإكس عادي، وننسج 2 في نفس الغرزة من غرزة الإكس. عندنا 1 في نفسها 2 بهذا الشكل. ونكمل نسج أيضا 6 من غرزة الإكس عادي، بهذا الشكل. الآن راح نصعد المرحلة 12. ننسج عادي من غرزة الإكس، يعني بدون زيادة أو نقصان، وهنحافظ على نفس المجموع. هنا راح تحافظي على نفس المجموع، وراح يكون عندك 15. عندنا 1 2 4 5 6 7 8 9 10 12 13 14 15 من غرزة الإكس. الآن نرتفع الحلقة 13. الآن بداية راح ننسج فيها 8 من غرزة الإكس عادي، احنا نسجنا 8 من غرزة الإكس. الآن راح ننسج 2 في نفس الغرزة بهذا الشكل. نكمل نسج غرزة الإكس عادي، خمسة 6. نرتفع الحلقة 14. راح ننسج عادي بدون زيادة أو نقصان، وراح نحافظوا على نفس المجموع هو 16 من غرزة الإكس. النسيج تاعنا راح تكون عادي على كامل الحلقة، المجموع راح يكون 16. الآن نرتفع الحلقة 15. في البداية راح ننسج 10 من غرزة الإكس عادي، الآن في الحلقة الغرزة المقابلة راح ننسج فيها 2 في نفس الغرزة. نسجت واحدة في نفسها 2. الآن نكمل ننسج 5 من غرزة الإكس عادي،
نرتفع الحلقة 16. أيضا في البداية راح ننسج 9 من غرزة الإكس عادي، هنا 9. في الغرزة الموالية راح نكرر الغرزتين، هننسج 1 2، هنكررها بهذا الشكل وننسج باقي الغرز، هما 7 من غرزة الإكس. لاحظوا معايا هنا الشكل اللي نتحصلوا عليه. هنا زدنا التزايد، كل ما نرتفع بحلقة راح نزيد 2 من غرزة الإكس من هذا الجانب. هنا رانا راح نشكلوا هذه العضلة. نرتفع الحلقة 17. راح ننسج عادي بدون زيادة أو نقصان، راح نحافظوا على نفس المجموع 17 والحلقة 18 والحلقة 19. راح يكون عندي المجموع 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. راح نحافظ على نفس المجموع هو 18 ونرتفعه. ارتفعنا هنا 17، الآن نرتفع 18 19 بنفس المجموع. بعد ما ارتفعت حتى 19 حلقة، الآن راح ندخل اللون الأزرق قبل ما ندخل الحلقة 20. الآن راح ننسج عادي بدون زيادة أو نقصان، راح نحافظ على نفس المجموع هو 18 من غرزة الإكس. هنا كنا نسجنا 18 من غرزة الإكس. بالنسبة للخيط هنا راح نعمل عقدة، نكمل نسج الحلقة 21. أيضا راح ننسجها عادي بدون زيادة أو نقصان، وراح نحافظ على نفس المجموع هو 18 من غرزة الإكس. هنكمل على كامل الحلقة. هنا بعد ما ارتفعت بحلقة 21، هنا كنت حشيت القدم بالصوف. نرتفع الحلقة 22. ننسج في البداية 9 من غرزة الإكس عادي، ننسج 9 من غرزة الإكس العادي. في الغرزة الموالية حننسج 2 في نفس الغرزة. لاحظوا معايا أن في تزايد، ننسج 1 في نفسها 2 من غرزة الإكس. من بعد ننسج 6 من غرزة الإكس عادي، ننسجهم نورمال، 2 3 4 5 6.
في الغرزتين هنا قعدوا لي 2 غرزة. هنا في الغرزة هذه راح ننسج فيها 2 من غرزة الإكس في نفس الغرزة، راح ندير تزايد أيضا. عندنا 1 في نفسها 2 بهذا الشكل. والغرزة اللي بقات راح ننسجوها عادي من غرزة الإكس. هذه الحلقة 22. الآن نرتفع الحلقة 23. هنا ننسج عادي بدون زيادة أو نقصان، وراح نحافظ على نفس المجموع هو 20 من غرزة الإكس لكامل الحلقة. نرتفع الحلقة 24. في البداية ننسج 10 من غرزة الإكس عادي. الآن في الغرزة الموالية راح ننسج 2 في نفس الغرزة، راح نعمل تزايد. في الغرزة هذه راح ننسج 1 في نفسها 2. نكمل ننسج 8 من غرزة الإكس عادي. من بعد تبقى لنا غرزة أخيرة حنعملها تزايد، راح ننسج فيها 1 في نفسها 2 بهذا الشكل. نرتفع ل 25. في الحلقة 25 راح ننسج عادي بدون زيادة أو نقصان، ونحافظ على نفس المجموع هو 22 من غرزة الإكس. راح نصعد 25 والحلقة 26 والحلقة 27. راح نحافظ على نفس المجموع هو 22 من غرزة الإكس. بعد ما ارتفعت حتى الحلقة 27 وحافظت على نفس المجموع هو 22 من غرزة الإكس، الآن نرتفع الحلقة 28. في البداية راح ننسج 10 من غرزة الإكس عادي. هنا 10. الآن راح ننسج 2 بنصف سلسلة. هنا حنقلص العمل تاعي 2 غرزتين راح نديرها غرزة واحدة ب2 نصف سلسلة بهذا الشكل. نسحب الخيط ونكمل ننسج باقي الغرز هما 10 من غرزة الإكس. هنا راح يكون عندي المجموع هو 21 من غرزة الإكس. الآن نرتفع الحلقة 29. في البداية راح ننسج 14 من غرزة الإكس عادي. من 14 من غرزة الإكس. الآن أيضا راح نعمل تناقص، ننسج 2 بنصف سلسلة مع بعض حتى تشكل عندي غرزة واحدة، وراح ننسج 5 من غرزة الإكس. هنا باقي الغرز حنسجهم عادي.
الآن نرتفع الحلقة 30. في الحلقة 30 راح ننسج عادي بدون زيادة أو نقصان، وراح نحافظوا على نفس المجموع. راح يكون المجموع هو 20 من غرزة الإكس. نرتفع الحلقة 31. في البداية راح ننسج 9 من غرزة الإكس عادي، الآن نعمل تزايد. راح ننسج في هذه الغرزة 2 في نفس الغرزة، هنا 1 2. نكمل ننسج 6 من غرزة الإكس عادي، هنا 6 من غرزة الإكس. أيضا نعمل تزايد في هذه الغرزة، راح ننسج 1 في نفسها 2. نكمل نسج 3 من غرزة الإكس الباقية، اثنان 3 بهذا الشكل. الآن نرتفع الحلقة 32. في البداية راح ننسج 12 من غرزة الإكس عادي، الآن نعمل تزايد وننسج في هذه الغرزة 2 من غرزة إكس في نفسها 2 هنا 1 2. ونكمل نسج باقي الغرز، هما 9 من غرزة الإكس. نرتفع الحلقة 33. في البداية راح ننسج 22 من غرزة الإكس عادي،
هنا بعد ما نسجت 22 من غرزة الإكس، آخر غرزة عندنا راح ندير فيها تزايد، ننسج واحد في نفسها اثنان، راح يكون عندي المجموع هو 24 من غرزة الإكس. بالنسبة للحلقة 34 في البداية راح ننسج 23 من غرزة إكس عادي، هنا بعد ما نسجت 23 من غرزة الإكس عادي، هنا بقت لنا غرزة واحدة راح نعمل فيها أيضا تزايد، راح يكون عندي المجموع هنا واحد في نفسه اثنان، يكون عندنا المجموع هو 25 من غرزة الإكس في الحلقة 34. بالنسبة للحلقة 35 راح نرتفع الحلقة 35، راح ننسج 24 من غرزة الإكس عادي، هنا بعد ما نسجت 24 من غرزة الإكس بقيت لنا غرزة واحدة أيضا راح نعملها تزايد، ننسج هنا واحد في نفسها اثنان، راح يكون عندي المجموع هو 26 من غرزة الإكس على كامل الحلقة. نرتفع الحلقة 36. في الحلقة 36 راح نكمل نسج عادي بدون زيادة أو نقصان، ونرتفع ب6 حلقات من 36 حتى 41، ونحافظ على نفس المجموع هو 26 من غرزة الإكس. لاحظوا معي هنا بعد ما ارتفعت حتى الحلقة 41 كنا حافظنا على نفس المجموع هو 26 من غرزة الإكس، هنا كنا خلصنا عمل القدم الثانية. لاحظوا معي بالنسبة للرجل الأولى عطيتها لكم، حاولوا أنكم ما تكرروش نفس الأرقام في الرجل الثانية، لأنه راح يجيكم الشكل ماهوش مناسب، لأنه هنا شكل العضلات راح يجي على الجهة على الخارجية مش راح يجي من الداخل. لاحظوا معي الأرقام اللي عطيتهم لكم وتبعوهم في الرجل الأولى وفي الرجل الثانية راح يخرج لكم بهذه النتيجة. إذا في الفيديو القادم انتظروني، حنوريكم طريقة هنا نركبوا الرجلين مع بعض وشكلوا الجسم.